براني واقيلا عرفوني براني. شي وقيله داير بارفان داكشي باش. الريحة 100%. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ مزيانين؟ لاباس؟ في امان الله. مبروك للجميع. باش تشوفوا في الدار حاليا ان شاء الله الخلية ديالنا هنا كانوا عندنا النحل. ان شاء الله دابا نوريكم التفاصيل كيفاش مازال جايين للصنادق اخرين باش يكونوا كثر. دابا نوريكم غير واحد ان شاء الله كيفاش الطريقة كنبقشوا فيهم، كيفاش الخدمة ديالهم. غنشوفوا واحد الصندوق هنايا، خصنا ضروري خاص ندير اللبسه بعدا لان النحال صعابين بزاف. الاخ ديالي هو اللي غيورينا شنو كاين. صافي، يلا، داك النهار قلت غن partager معكم هادشي هدايا ومازال ما كتبش. يلا، let's go، بسم الله، على بركة الله. بسم الله، والله الا فينا شي خوف، واخا هذه وما تيقيش. بسم الله، بسم الله. اي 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 اي. والله والله لا يبدا بيجيب لي يلصقوا لي في يدي. ها شوف، والله ما عندي روانطيس، الله يلطف. يلا، كما شفتوا الخوت، لبسنا غير هذا الواقي هذا من باش ما يعطونيش معيني. دابا الخو هذا هو اللي بيسالهم، بيركب لهم شي، يفتش فيهم، يشوفهم شنو كاين. الخوت راه عندنا بزاف، عندنا بزاف هنايا، شي 30 صندوق ولا 25. بعناهم لان نقولوا بحال اللي بدلنا، بعنا زولنا هذوك، دابا غندخلوا وحدين اخرين ان شاء الله، خليه جديده، نحل جديد ان شاء الله. كيقول لكم ما بدلتي الخلية مزيانه. وكاين الجباح الخوت، هذا الجباح اللي كيسولنا على العسل، الجباح الخوت راه عندنا حتى هي كنديروها، ولكن قليله وصعيبه بزاف صراحه. الصنادق فيهم الخدمة مزيانه. هادشي اللي كاين الخوت، شي حاجة طبيعية الاخوان ديال الدار ما شاء الله، ربما الاخوان ذاقوها، زوينة بزاف. الاخوان اول مرة غنعيش هاد اللحظات بحال هادي، غندخلوا عند شي خليه ديال النحل، او نعيش هاد l'expérience ان شاء الله. اه كنت خايف وكترتجف وكتخدم بزاف، كتحرك بسرعه. ملي نعملوا ماشي هذا صافي يدوخوا شويه، ما يبقاوش. كيمشيو ياكل العسل. النحل ملي كطير الدخان كيشعر للاسف راه كاين الحرارة. يرجع لبلاصتو. كيرجع كياكل العسل، ملي كياكل العسل كيتنفخ، ميبقاش يقدر يعض. الدخان. بالعسل، الدخان كيعطيه اشعار باللي راه كاين الحرارة. خاصو يرجع لبلاصتو. خصو يرجع باش ماشي. مشى الخوت، ها هو وجد وجد. شوف، هذا دابا كاين هادو من الناس اللي رشوا الدواء هنايا. اها. كاين النحل، النحل كيمشي كيسرح تما كاين. بالسبب الدواء. الدواء كيجي كيموت تما، شحال من نحل ميت هنا. اي اي. هنا حتى ما تبرش النحل اللي كيسرح في هذا. اي، لان دابا اصلا الزرع مداوي دابا. الناس اللي راشين. ما يفكروش بلي راه كاين نحال كيموتوا. رش رش رش. اي اي اي، الخشب والله اذا كاين نحل. كتفوت وكتخلي واحد 2 دقائق، 3 دقائق على ما يوصل ال message. نجي معنا. لا يا صاحبي، انا ما كاين شي وحدين حارين. هنا قربنا. سير عاد. سير zoom ولا شنو درنا؟ هذا النحل اللي كيقلب الخلية. هذا اللي كيقلب هو ديال النحل الخاوي. كاين حد اللي يهز رجليه. هو اللي قاع دابا، هذا هو اللي كيجمعو ويجيبو. تبارك الله، ما شاء الله، اللهم صل على الحبيب الخوت، اللهم صل على الحبيب. داخل برجل مصوفر، اللهم بارك يا رب، ما شاء الله. خذ ديك حبوب اللقاح، راه كيجيو هنا من الطبيعه، كيدخلوا لتما، من بعد كيتحول، ياك عندهم شي. تسمى بحال الحليب ديال الام بالنسبه للرضيع، كتسمى هو الغذاء ديال الصفات ديال. شوف. اليوم جينا باش نعدلوا رفع العسيله. شنو غدير دابا باش يعرفوا الجمهور الكريم شنو البرنامج ديالك اليوم؟ ما شاء الله، ما شاء الله، شو الخوت. ديك الطفله ديالهم خصنا نزيدوها. شوف، تبارك الله، شوف. باش كطاكي شويه ديال البرد وشويه ديال الحراره فوق الحراره. ورش عليهم بالله ينوضوا. هاي تمشي، كاين شي وحدين صعابين. شوف شوف، روش عيب، روش عيب أصاحبي. ما تخافش. لا بصح كاين شي وحدين صعابين، هاي وحدة. لا تخاف، اجي صور هنا. بصح دروش حيد الدخان بصح. خرجت شويه. صح. هاي. الحمد لله. شتي هاي. تعرف عليه. هاي شتي هاي ما يدي. ما تخافش. اه؟ هاد اليوم خذوا الصور هنا. هاد اليومين كان عندنا شوي كان. رش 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 هاي. ما تخافش، ما تخافش. هاي في عيني. راه عندك الماسك. واخا من يدي، شتي ها هاي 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 هاي. ثاني. طيح بس من يدي يا صاحبي. صافي يا صاحبي. لا من يدي يا صاحبي، وروح شدي من يدي شمال. سير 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 سير. اخوان، السلام عليكم. كيف ما كتلاحظوا معنا، حنا دابا حلينا على الخليه، على الصندوق. في هاد اليومين كان خصنا يعني النحل كان محتاج شي شويش ديال الاطارات، يعني باش نعطيوه الشمع الاساس. هادي هما الاطارات، اطارات شمع الشمع الاساس. هذاك، ياه. شمع الاساس هنا فاش كيبني الشهاده ديالو. بحال دابا كيخصو، كان محتاج شويه ديال الاطارات. حنا تعطلنا عليه في هاد اليومين ديال العيد. حنا اليوم في ثالث عيد، كيخصني نهار العيد ولا ثاني عيد كيخصني نعطي له، كيخصني نعطي ليه شمع الاساس. لكن بمناسبه ديال عيد الفطر تاخرنا شي شويش. كيف ما كتلاحظوا النحل بنا في بجنب الصندوق. كما كتشاهدوها هو كاين نحل هنا، كاين الشهد مبني في الفراغ. هذا الفراغ بغى يبني فيه، لكن حنا نزيدو ليه باش يتوسع، يعني النحل محتاج للتوسع. حنا نحيدو ليه هذا وغنعطيو ليه اطار، بعض الاطارات اللي هما شمع الاساس باش يكون داكشي كيف ما حنا بغينا. هانتي بدا كيبني الزوائد الشمعيه باش يدير شمع جديد. طيب على خاوي دابا هذا هذا كتعتبر زاوية شمعية، يعني باغي يبني محتاج للزيادة، محتاج للتوسع. النحل باغي يتوسع أكثر. حنا اشنو غنديرو دابا؟ حنا غنزيدو ليه. وقف فين كتوقف هنا؟ لا، ما لقطة.